يا صاحبتي، ترى ولد الناس هذاك، الله يرحم ليه الوالدين، الله يرحم. انا ما كنلحس الكابا لحد، ما باغا نمشي عند حد، تنقول كلمة حق. حاشاكم البنات، راني مريضه، والله ما كذبتي. شكون هو هذا؟ هذا اللي مغربي ومشى المانيا ولا اسبانيا ولا تركيا ولا لحد كرت، دار مشروع ديالو، كبر، وكيجيب عنده بنات بلادو. شكون اللي كيجيب غير بنات بلادو، ولاد بلادو؟ والطمه الكبرى، هادو ولاد بلادو، ولاد بلادو، ولاد بلادو، بنات بلادو كيضربوا فيه. تنخليو البراني وتنضربوا في ولاد بلادنا. انا ما نضربش انا في ولد بلاد. عمركم شفتوني انا كنتعاطى مع شي حد؟ بالله عليكم، كنسب شي بنت بلادي ولا ولد بلادي؟ عمركم شفتوني نسب البراني، نعاير البراني؟ انا ملي يجي بنادم يتوشيني عاد غادي نهضر. منين يجي بنادم يدير ليا بحال هكا ولا يدير ليا هكا عاد نطلقي عليه يدي. هاد نوفل هذا كلشي هاجمو، كلشي هاجمو، كلشي هاجمو. السيد ما كيدير غير الخير، خير بحالنا. انا داك السيد كيفكرني في راسنا، بحالنا، يا ما دخلنا ويا ما وكلنا ويا ما شربنا ويا ما طلعنا. ايوا بشويه، هذا كيغسل بحال كيتحارب ليا مع العدو. حق الله، يا ما كلي، يا ما وكلنا، ويا ما فرشنا، ويا ما عطينا، ويا ما مدينا، ويا ما ويا ما ويا ما ويا ما ويا ما شقينا، ويا ما تكرفصنا، ويا ما ويا ما ويا ما. واول واحد خرج ضرب فيك هما هذوك اللي درتي فيهم الخير. انا هاد السيد نوفل فكرني في راسنا، كيفكرني في راسي، تيفكرني في خوتي، تيفكرنا في راسنا، حيت تيدير غير الخير والخير تيرجع ليه بومزوي. تيدير الخير وكيرجع ليه بومزوي. علاش اختي انت اللي غادي يطلعك، خلص عليك الطياره، خلص عليك الماكلة ديال الطياره، داكشي زوين. كاين اللي كطلع الطيارة وما كتخلصش الماء، كطلع الطيارة وما كتخلصش الماكله، ما عندهاش. يصايب لك ال passeport ويطلعك، خلص عليك الطياره، خلص او يجي تجي عنده العيادة ويستقبلوك احسن استقبال ويتهلا فيك ويديك ال restaurant ويشريك ال cadeau. شنو غادي اش غادي تبارطاجي ليه زعما؟ تدخليه للجنه؟ وعنده clients ديالو، عنده ناس ديالو، عنده الناس ديالو اللي كتثق فيه. عنده اش غادي زعما تبارطاجي ليه؟ واش زعما غتدخليه للجنه؟ هذاك مشهور، عنده ناس مهدوده. في الاخر يا ويلي، هادشي اللي طيبات لينا ورزق خونا، وهادشي اللي طيبات لينا النص خباتو في الثلاجة والنص. وانت نهار كله وانت طيبي، ونهار كله وانت تشقاي، ونهار كله وانت ظهرك مقسوم عليك، ولادك مخلياهم بالجوع وبالنوع، وانت قاعدة كطيبي الحلال في الكلاب اللي ما يسواوش. لا راه الغدا هو هذاك. نقول لك انايا، الله يرحم ليه الوالدين والصالحين والله يسهل عليه. شوف، والمسيره راكي عارفه. ترى حنا المغاربة راه مسامين. شوفوا، نهضروا في الواقع، شي حنا المغاربة مسامين. كنشوفوا شي واحد دار غير خطوه، غير خطوة للقدام، اول واحد غادي يحطمك واول واحد غادي يهرسك هو ولد بلادك. شكون ما كيهرسكش؟ البراني. انا ما عمرني شفت شي براني اداني ولا. انا تنشوفها الناس الجزائر كيتفرجوا فيا، عمر شي وحده سباتني ولا اذاتني، عمر شي وحده دارت بينا شي محتوى، شي وحده دارت بينا شي محتوى بحال ديك الخانزه اللي في برا، ديك الشارفه اللي بقى لها نهار واحد. يرحم لك الوالدين لما سدي فمك. واحد وتموت. طفي عليا داك الزبل. والله ما نطفيه. سيري ديال داكشي ديالك قانوني، ما تبقاش تهضري، تبقى دارتو قانوني. سدي فمك صافي. تيحطموك غير ولاد بلادك. ما تبقاش تهضري بحال هكا، راه بنادم تما راه كاينين غير الحياحه تما، عندك تكوني غلطه. Voilà. تما راه حتى واحد ما باغي لك الخير. كنبغيوك فاطمة طفي عليا داك الله. الزبل كاع ديال مورا، نضرب مو مع الحيط صافي. ما ما غنطفيهش. تبقاش تديري تقمحو، صلاة على النبي، خلي بنادم خلي. يلا خليني نهضر. سدي فمك. تعصبت انا كاع. شكون اللي شكون عندنا القرون. شكون اللي كيحطمك؟ يقول بنا حنا واحد عمرو، فهميني. شكون اللي كيحطمك؟ تيحطمك غا ولاد بلادك وتيهرسوك غا ولاد بلادك. هاد السيد هاد نوفل هذا، ياك انا ما مشيتش من عنده وعيطوا عليا باش نمشي وما مشيتش. كانت عندي كانت السيد راجل، ما خلينا من اللعب، يدير اللي بغا، يربي فخاطر، يربي ظهر، يربي اللي بغا يربي، ما شغلناش فيه. حياته هذيك والدات ديالو هذيك يدير فيها اللي بغا. سمعتوني؟ صلاة على النبي، ما شغلناش حنا بلا ما نطمروا. وكيجيب بنادم عنده. راجل هذاك. بلاتي خلينا كيجيب بنادم. هو بغى الشكل ديالو وحنا شغلنا فيه. كيجيب بنادم عنده يخلص عليه و l'hôtel. انا شفت وحده اخر وحده قالت لك l'hôtel محشر، وانا شفت l'hôtel اللي فيه اختي غزال. علاش بنادم تيطيح ولاد بلادو؟ علاش كتخليو البراني وكطيحوا؟ انا نعاودو لكم، انا جزائريين عمرني وتوانسه عمرني شفت شي واحد عايرني. ولا راه ولاد المغرب راه تبارك الله، راه كل واحد فين عنده المشاريع ديالو. عمر حاشا شي هو مزيان. كل بلاصة فيها. شوف، عمركم شفتوا شي واحد عيط على ولاد بلادو المغاربة وكبر بيهم؟ هاد السيد كي حتى من la puce ديال la carte جابها لهم، ما خلاهمش يشريوها من la puce ديال la carte، وفيها التعبئه، فيها الويفي. ما مشيتش اختي حيت كانوا عندي شي امور كنت كنقادهم هنايا. عيط علينا، ما بغينا، ما بغا ما نمشي، ماشي دابا، من بعد. كانوا عندي شي امور كنقادهم، كنجري على شي وريقات عليها، ما مشيتش حيت كانت عندي شي كنقاد، حيت كنت كنقاد شي وريقات. سمعتوني البنات؟ مهم، عمركم شفتوا شي واحد ولد البلاد كيكبر بالمغاربه ويعيط عليهم ويوكلهم ويشربهم؟ المغاربة خصنا نكونوا متحادين وتنحبوا بعضياتنا. حنا تنطيحوا بعضياتنا. وماشي نبقاو اميرديو بعضياتنا. بغيتي دير الشفط فابور، جاني ندير الشفط. يا ودي حنا وجاني ندير التكميم وجاني. انا هاد الساعة هادي عندي اموري الخاصه. انا راه قلت لكم ما باغا نمشي. سيري انت لهنايا، سيري لهنا، فتحي على الرباط فاو. علاش سيري فتحي على هذاك الحلاقه، ما بغاش. سيري على الرباط، طلعي الرباط وحل فتحي على الحلاقة. والله ما حطيتي شيك فيه 2 المليون لا ضمانه، لا حليتي لا فتحتي، تقول لي انت الشاطر. ونهضروا في الواقع، شكون اللي غيدير لك هادشي فابور؟ سيري اختي دابا غير هنايا شوفي واش ديري شي حاجة فابور. clinique دابا، clinique privée، ولا لا حل لك شي واحد، والله لا حيدك حتى الحلاقة بالله. بقاو تخربقوا عليا انايا فابور الشفط، اجي ودير الشفط. نحبوك من الجزائر بسمه. بصح اختي ونهضروا في الواقع. اللي عطاه الله شي حاجة الله يزيدو. سيري اختي دابا، ها سيري غير شي صالون، دخلي غير شي صالون، سيري عند بنت بلادك ولا اختي الله يسهل عليك بغيتك تصايبي ليا غير touching. فين هو الشاشة؟ بغيتك اختي تصايبي ليا غير touching. شوف واش تصايب لك touching، تقول لك لا اختي بغيت الفلوس، ها touching ب 10 دراهم. ترى بنادم مسموم، نتوما كيشوفوا بنادم شي واحد زايد القدام كيبغي بنادم يتفرقع. يكون في علمكم انا راه اليوم الدنيا والدا الاخر، راه بنادم راه غلط، راه دوام الحال من المحال. راه دابا تصحابك راه صح. واش صاحبتي واحد عنده clinique في تركيا، عنده clinique في تركيا. شكون هاد المغربي اللي عنده clinique في تركيا وكيجيب ولاد المغرب وكيجي يخلص عليهم الطيارة، ال passeport؟ نهضروا في الواقع، الطيارة، ال passeport، l'hôtel، الماكلة، الكادوات. علاش؟ انا بعدا بشحال هادي ما عمري تنمرت على شي واحد في حياتي، دبر راسو الله يعفو على كل واحد. وهذاك زيدون راه brigade، عندك صحابك راه ما فيه حتى حاجه، هذاك راه غير تيدير. سمعتو؟ يكون اشهار ماشي اشهار، يعني بنادم شوفي هو تيقولها تيطلع الناس باش يديروا ليه اشهار، ياك الله يعاونو الله يسهل عليه. حنا راه خدامين مع ناس حتى حنا كنديروا لهم اشهارات. كيشوفوا بنادم ناجح وواصل تيبقاو يعايروا فيه. شكون هو هذا ولد البلاد اللي خرج من المغرب ودار شي حاجة وعيط على ولاد المغرب؟ عيط. شوفوا نعيطوا على اسكت بلاتي خليني نهضر. شكون هذا اللي دار شي clinique ولا اللي دار شي عيادة ولا دار شي صالون كيعيط على ولاد المغرب؟ يخلص لهم الطيارة، يخلص لهم l'hôtel، الطيارة بماكلتها، l'hôtel، الماكلة، الخروج، اللحم مشوي، resto. شكون هو هذا؟ ونهضروا في الواقع. وعباد الله لحمك ودمك، حنا لحمنا ودمنا جرى علينا، حنا لحمنا ودمنا ديكلاراو بينا، حنا لحمنا ودمنا حرشوا علينا الناس وصيفطوا لينا الناس باش يطيحوا بينا وباش يشوهوا بينا. لحمك ودمك، لحمك ودمك، شاركتي معاهم الدم وشاركتي معاهم اللحم، وما خليتي ما درتي، وما خليتي شنو عطيتي، وما خليتي ما شريتي، وما خليتي ما درتي، وديكلاراو بيك وحرشوا عليك الناس وجراو عليك وحيدوا لك رزقك، حيدوا لك رزقك. واحد بعيد ما كتجي ما كيجيك كيطلع الناس كيدير فيهم الخير، اللي غليظة كيقادها واللي محيدين السنان كيديرهم. شكون هو هذا اللي يدير معاك هادشي؟ انا راه ما كنلحس الكابا حتى شي واحد وما باغا نمشي عند انا تنقول كلمة حق، وهداك الشيء اللي شت، وهداك الشيء اللي شت. حنا لحمنا ودمنا العام كامل وانا مجرجره في المحاكم، عام كامل لحمنا ودمنا، حرشوا علينا الناس، اتفقوا مع اصحاب القنوات كيسبوا لينا في عراضنا، كيسبوا لينا في عراضنا. هاد السيد هذا نوفل اللي كيجيب عنده المغاربة وتيصيب لهم ويقادهم، وملي كيجيو تيضربوا فيه. علاش؟ شحال من واحد انا كتدخل عندي كتقول لي فاتي كانت كتسب فاتي، انا ملي تفرجت فيكم. وتفرج في هذا الفيديو في هذا. شكون اللي ما كانتش كتحملني انا يتفرج فيا؟ كنجيها قبيحه. فاتي انا كنت كنتفرج فيكم، ما كانش عندي معاك، كنت كنشوفك متسلطه هادي هادي هادي. منين بديت كنتفرج في الفيديوهات ديالك عرفتك من اطيب خلق الله، وعرفتك وهادي وهادي، وكنطلب منك الاعتذار. ولكن بنادم وهادشي بنادم كيدي تدي الذنوب. انا وحده قالت لك انا كيدي الذنوب فابور. كيشوف واحد قال كلمة ولا واحد قال باغي يطلع قناته على والو، يطلع على ظهور الناس، تيدي الذنوب فابور. اجي تا الذنوب كديوهم فابور. ومنين تموتي ولا من تجيك شي مرضى ولا سيري تقلبي على داك اللي ظلمتيه ولا اللي قلتي فيه واش يسامحك. فاتي عرفتي شحال ضحكت بالفيديو ديال التومه ياك اختي؟ اختي ما عطرب الزنزال ولا ما عرفت صاحبتي، انا راه جالسة هادشي كيتحرك ما عرفت شنو هادشي ده. وصاحبتي تا ما عندنا تا منين نخرجوا. مشكلة هادي والله تا مشكلة. وهذا سد عليا الباب هنايا بحال انايا ماريا كلارا. ندير كسكسو دابا الزين. اقسم بالله هادشي راه خطير، الله يرزيني. تحرك بيا هذا ما عرفتش واش حيت قلتوا لي بقى بالي مع هادشي تيتحرك ولا ما عرفت. طلعي من السرجم، السرجم كله حديد. نشوف اختي تنعيا، الا كانت شي حاجة راه نفرقع اختي الباب. اش غادي ندير؟ في الجامع اختي، الجامع وقال لك جي باغي ياكل كسكسو باقي ما درت والو. نوضو واقيلا نصبوه ياكي. لا ما عنديش سوارت، كاين ساروت واحد عنده هو.